عيشة قالت لك راني في 3 سنين معاه وهذا رمضان الثالث، كل ما نجبد له على الخطبة يقول لي زيدي صبري عليا. واش تنصحني نسيم؟ امنيتي حنط لي حنطك، هذا مو 3 سنين وكل خطرة يقول لك صبري عليا. شاه يبني في بازار ده ولا شاه يدير؟ هاي يزعق عليك، انت راه دايرك للزعاقة، مش انا من ناويك للحلال. هامنيتي هذا اللي كيديه غادي كينا غادي تروح لك الطاقة السلبية، يجيك مكتوبك من جهة اخرى. ما تقوليش طامع ولا قاطع ليس ولا نبغيه ولا يبغيني، ولا ما تبغيه ما يبغيك، هذاك غير الشيطان بيناتكم. كل ما ترقدي هكا يبان لك بين عينيك وضل تبلوكي فيه ويبلوكيك وجخليطه بيناتكم، وهو في ولاية وانت في ولاية ويحكم فيك، ما ديريش ما تعمليش ما تاكليش ما تشربيش. على هذا الشيء منيتي راه عاقد ولا باسم، نهار يعقد ويبصم يحكم فيك. يا اما هو غادي كينا في الشقار وانت في البقار ويحكم فيك. فهمنيتي؟ يا سطول رخ، فهمنيتي؟ روحي غادي كينا الرخفي غادي كينا البيض، هذاك للزعاقه وما يديكش. الا داك راني هنا. هاي جميع وحده اللي يشدها 4 سنين 5 ما يديهاش، وكاع نقولوا لا الا تقدرت وداك غادي ما تتفاهموش وتتفاقوا وتندمي على دوك السنين. ودحلات 3 شهور عرفك عرفتيه لقيتيه ولا ما على باليش، يقول لك نجيب ماما انا ما انا مشي، انا مشي تاع زعاقه، مشي تاع دول الجخليطه، انا بين زوج بين دير الدار. هاي وهذا لا زيدي صبري عليا، تعرفيني كي دايرو منه انا بين سمع فيك. لا الميلود ما تسمعش فيا، انا عارفك كي داير. ها دوكا هيا روحي منيتي حنطي حنطك، هيا تشوف.